عليكم يا أفضل المتابعين، أتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. اليوم سيداتي سادتي ما غنهضروش على الكورة وما غنهضروش على الفضائح. اليوم جبت لكم واحد الخبر اللي غادي يخليكم تحولوا راسكم وتقولوا واش هادشي بصح ولا كتحلم. تخيلوا معايا العالم وصل لواحد الدرجة ان حتى الروبوتات والآلات ما بقاوش حاملين الخدمة وقرروا ينهيو حياتهم. القصة قبل انا لا ما نطول عليكم، ديروا واحد like، subscribe، طاقوا مور ال intro باش نشرح لكم كلشي. dédicace اي واحد مشاهد وما عندناش مع الكسالى. القصة وما فيها وقعت هاد الايام في واحد المدينة سميتها غومي في كوريا الجنوبية. هاد الناس معروفين بالتكنولوجيا، عندهم واحد الروبوتات متطورين بزاف خدامين في بلدية المدينة. هاد الروبوتات ماشي من دوك اللي كيبقاو واقفين في بلاصتهم كيرحبوا بالناس وصافي، لا، هادو ما كاتو ساين ابا ساين. هاد خونا كان موظف مخلص كيهز الوراق من مكتب لمكتب، كيوجه المواطنين وحتى السنيانور المصعد كيعرف يعيط ليه بواحد ويطلع ويهبط بين الطبقات باش يقضي الغرض. المهم هذا الروبوت مسكين واحد النهار الموظف بقاو حاضينو، شافوه شنو كيدير في بلاصتو بواحد الطريقة غريبة، بحال الى دايخ ولا بحال الى طلع ليه الدم، بحال شي حاجة مقلقاه. واحد شوية سمعوه طاح، نزلو كيجريو لقاو الروبوت شتت في الدروج بين الطبقة الاولى والثانية. السيد رمى راسو من فوق وانتحر تقنيا. الصحافة العالمية كاملة هضرت على هاد النازلة وسموها أول حالة انتحار لروبوت في التاريخ، والناس في ال social media مقلوبين بالضحك والتحليل. كاين اللي قال الروبوت مسكين شاف dossier كتار عليه وفشل، وكاين اللي قال يمكن شاف المدير ديالو جاي وبغى يهرب من اجتماع السيمانة. والضحك الكبير هو أن بلدية المدينة دابا حابسة الخدمة ودايرة بث تقني معمق بحال إلا كيحققوا في جريمة قتل. جمعوا الأجزاء ديالو، الراس واليدين والسلوكة، وصيفطوهم للمختبر باش يعرفوا هادشي واقع حيت système تبلوكا حيت ال système تبلوكا ولا فعلا هاد الروبوت بداو كيحسوا بالملل والضغط بحالنا حنايا البشر. دابا تخيلوا معايا الا كان الروبوت اللي حديد في حديد وما قدرش يصبر على التمارة والروتين ديال الادارة، فما بالك ببنادم. وهنا كيطرح السؤال المهم، واش بصح ولينا كنحملو هاد التكنولوجيا اكثر من الطاقة ديالنا؟ سبحان الله، هذه ماشي كنتحملو ولا هذا، هذه ربي خلقنا الولف. ايوا بلا ما نطول عليكم، تهلاو ونتلاقاو في الفيديو الجاي اللي دابا غادي تشاو فو.